ستتواصل اكيد لايام ولا ايام بعد هذا التاهل التاريخي والرائع والمميز، خصوصا بعد الطريقة والانتصار المؤكد على حساب المنتخب الايفواري. اذا نتابع معي عدد من الجماهير المغربية التي تنقلت من الدار البيضاء، من الرباط، من المغرب، من خارج المغرب لدعم المنتخب المغربي. ربما سريعا، رايك بعد هذا الفوز والتاهل للمونديال؟ الظلمي مشجع المنتخب الوطني كارونتاني، كنحيي الدول العربية من المحيط إلى الخليج بهذا الانتصار الكبير والمشاركة في مونديال روسيا. تحية l'équipe nationale du Maroc et vive العرب. شكرا. اذا راي اخر. الحمد لله على هذا الانتصار. والمرور للمونديال. الحمد لله، 20 سنة ما مشينا للمونديال. مبروك علينا، مبروك جميع المغاربه، وديما المغرب، وتحية رجاويه، تحية رجاويه. زميل خالد ياسين، فرحة جماهيرية كبيرة جدا، واكيد ستتواصل لايام ولايام هناك في المغرب وخارج المغرب. اكيد تخيل معي ربما الاجواء في باريس وفي مدريد وفي لندن وفي ميلانو، اكيد والجماهير المغربية سعيدة بهذا الانتصار والمرور للمونديال.